السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا فيديو جديد إن شاء الله اليوم ومعلومة جديدة أكيد. قبل ما نبدا معكم هذا الفيديو كنبغي نشكر أكيد المتابعين اللي كينضموا للقناة. كنبغي نشكر الناس اللي كيخليو لي التعليق، وكذلك الناس اللي كيخليو لي لايك ديالكم، شكرا لكم بزاف. إن شاء الله اليوم غادا نشارك معكم هاد الشراب اولا هاد السيرو برونكاتيول ديال الوليدات الصغار من عامين والفوق. غادي نشوفوا الماده اللي فيه، وغادي نشوفوا طريقه الاستعمال ديالو، بحكم دابا راه كيف ما كنعرفوا البرد والوليدات اغلبيه كيمرضوا بالكحبه، الكحبه اللي كتكون عامره. فديجا حطيت لكم بروسبون، والبنات قالوا لي نهضر لكم بحال هكا على لي سيرو اللي كيتعطاو للوليدات الصغار ملي كتكون عندهم الكحبه. واليوم بغيت نشارك معكم هاد برونكاتيول. طبيعه الحال هاد برونكاتيول راه فيه اونفون وفيه ادولت. الوغ هذا هو لونفون، وادولت انا غنوريه لكم، ومن بعد ان شاء الله غادا نشاركو معكم. هذا ادولت، هذا بالنسبه الناس الكبار. دابا نهضروا على هذا اللي كيتخاد بالنسبه للوليدات الصغار. فكيف ما كنعرفوا برونكاتيول فيه واحد الماده اولا واحد الكومبوزيسيون اللي معروفه هي الكربوسيسين، فيه 2% من الكربوسيسين. هاد السيرو اولا هاد الشراب هو اكسبكتورون، يعني ميكوليتيك، كينقي اولا كيخوي الصدر. الناس اللي عندهم كحبه عامره، الناس اللي عندهم الكخاشه، الناس اللي عندهم هذيك الكحبه اللي كتزيرهم في الصدر، كيف ما كتشوفوا كيمكن هاد السيرو كيتعطى حتى الناس اللي عندهم المرض المزمن ديال الربو، اولا الناس اللي هما ازماتيك كيف ما كنقولوا. يعني يمكن ليهم يستعملوا هاد السيرو بحكم بانهم كيعطيوهم هاد لي كاربوسيسين، يا اما برونكاتيول يا اما برونكوكود يا اما فلويبرون. كيعطيوهم مع تريتمون، مع كورتيكويد، مع الايروزول، هذاك سالبيتامول او شي نوع اخر كيكون تريتمون، وكيعطيو معاهم حتى هاد ميكوليتيك باش كينقي لهم الصدر ديالهم. فكذلك بالنسبه للوليدات الصغار يمكن لنا نستعملوا لهم هاد برونكاتيول. غنشوفوا طريقه الاستعمال. فاول حاجه الى الوليدات اللي قل من عامين فممنوع ياخذوا هاد الادويه، سواء اللي فيهم الكربوسيسين او اللي فيهم لومبروكسول. اللي فيهم كربوسيسين بحال هاد برونكاتيول، بحال غيناتيول، بحال برونكوكود، بحال برونكوفلويد، هادو كلهم فيهم هاد الكربوسيسين، هاد الماده اللي هنا. اللي فيهم لومبروكسول بحال الشكل ديال ميكسول، هذاك فيه، وكذلك في الويبرون حتى هو فيهم لومبروكسول واوموكسول، هادو كلهم فيهم ماده اخرى من غير كربوسيستين. فغنهضروا على طريقه الاستعمال. بالنسبه للوليدات كيف قلت لكم قل من عامين ما غاديش نعطيهم. الوغ من عامين ل5 سنين غنعطيهم 2 مرات في النهار، معلقه في الصباح ومعلقه في الليل من مورا الماكله. بطبيعه الحال معلقه صغيره في الصباح ومعلقه صغيره في الليل من مورا الماكله. بالنسبه للوليدات اللي عندهم من 5 سنين فما فوق غادي نقدروا نعطيوهم 3 المرات في النهار، يعني معلقه في الصباح من مورا الفطور، ومعلقه من مورا الغداء، وواحد الكويير من مورا العشاء. هنا فين كان الفرق. الوغ من عامين حتى ل5 سنين كنديروا لا دوز ديال 2 مرات في النهار، ومن 5 سنوات فما فوق كنديروا لا دوز ديال 3 المرات في النهار. طبيعه الحال لادولت كيف ما قلت لكم راني وريتكم السيرو ديال الناس الكبار كياخذوا فيه واحد الكويير كبيره 3 المرات في النهار. الوليدات اللي غادي نلقاو عندهم حساسيه ديال هاد الكربوسيسين فما غاديش يستعملوا بطبيعه الحال هاد الشراب اولا هاد السيرو. بالنسبه للاثار الجانبيه ديال هاد الكربوسيسين فهو بحالو بحال اي ميديكامون كناخذو، ضروري ما تكون عنده ايجابيات وسلبيات. من بين السلبيات ديال هاد الدواء فيمكن، يعني انا كنقول لكم يمكن ماشي دائما هاد الشيء كيطرا، يمكن هذاك السيرو اللي غيشرب يمكن يدير ليه واحد الحكه، يمكن يخرج ليه شي حبيبات رقيقين في لو كور ديالو، يمكن يرخي يعني ينعسوا شويه. فهاد الشيء البنات ما تخافوش منه، الا لا طول فيهم مثلا داك الحبيبه تخرج ليهم وطولات فيهم واحد المده، تما كتحبسوا التريتمون وكتشوفوا الطبيب. اما هو يعني راه ما كيدير حتى شي حاجه، تريتمون اللي هو زوين. هاد الكربوسيستين الا كانت مع شويه لا فيفر كنعطيو الباراسيتامول اولا كنعطيو ليبوبروفين. الا هذيك السخانه ما بغاش تطلع اكيد غادي نعطيو انتيبيوتيك. الا بانت لكم الانفلاماسيون ما كتحيدش ليه فتما غادي نقدروا نزيدوا ليه كورتيكويد. ولكن هاد التريتمون كامل كيعطيه لكم الطبيب. حنا غير ملي كتكون واحد لاتو اللي كنعرفوها بان هذيك الكحبه
ما كاينه معاها لا سخانه لا حتى شي حاجه. هذيك الكحبه الا كانت عامره فكنعطيو هاد كاربوسيسين. بالنسبه للثمن ديالو كيدير 18 درهم، كيدير 18 درهم بطبيعه الحال، راه موجود في لي فارماسي. فهادو هما المعلومات اللي بغيت نشاركهم معكم البنات اليوم. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتستافدوا منه، لان هاد المعلومات كنفيدوها في الحياه ديالنا. وعليكم السلام. وكنبغيو نعطيو وليداتنا الدواء كيف ما كنعرفوا. فمره اخرى كنشكر الناس اللي كيتفاعلوا مع القناه، شكرا لكم بزاف، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي، والسلام عليكم.